السلام عليكم خوتي خواتاتي. معكم مصطفى مول العكاز. شحال هادي ما درت شي فيديو مع الكونفينمون هادي، مي دابا ملي شويه الطريق شويه تحلات شويه ولينا مشينا لواحد البلاصه كيقول لها سد بالمعشو. هي ها هو كتشوفوا اللي فيه البراج ديال ام الربيع كيما راكم تشوفوا. ها هو الدنيا ما شاء الله، الخضوره موجوده. هانتوما كيما كتشوفوا الدواوات، الجبال، الطبيعه، الحمد لله. البلاد عندنا ما شاء الله. كما يقولوا خاصنا غير الفلوس، كلشي موجود الحمد لله. الخضره موجوده، ممكن تشوفوا الدنيا كي راها من لهيه. ما شاء الله ما شاء الله. هنا كاين دوك الدواور راهم مرتاح في الجبال تحت، راهم كيما راهم يبانو لكم. هذيك اللي في الجبل اللي كيبان لكم بيض رافق منه مقبره، هاهي جات في الجبل. وهنا كاين واحد المقبره في الدخله ديال السيد خرج ملي كطلع الجبل. كاين مقبره سد بن معاشو، في بن معاشو السيد. كتشوفوا كيبان لكم الناس اللي كيبانو كاين ميتين التمشيات كادو وكذا موجود. ندخلو هذا كما راكم تشوفوا، يعني الطبيعة الحمد لله موجودة. ونخليكم تتمتعوا مع الطبيعة. هاكا الواد ديال ام الربيع هذا اللي هو اطول واد كاين في المغرب، اللي يجي من فوق خنيفره وهابط واصل هنا للمنطقه ديال المعاشو، وغادي كيصب في اقليم الجديده وازمور الجديده في الحوزيه بالضبط. كيصب في اللاعيشه البحريه بالضبط. هو كيبان لكم ما عمرش الواد، يعني البراج مسدود من جهه اخرى ممكن. حتى من بعد غادي نصور لكم ملي غنهبط من هنا، غادي نصور لكم البراج ديال ام الربيع اللي كاين من بن معاشو حتى اللي حابس الماء ما بين بن معاشو ودكاله، اللي فرق ما بين واد سعيد ودكاله. ها هو الواد كيبان لكم الا كتشوفوا مع الشمس. ها هو كيبان لكم هنا البراج اللي عامر حابس الماء لهنايا، وهنا راه هو خاوي، حيت تما كاين واحد البراج بحال السريج كيسدو الماء باش ما يتدفقش ويدير فيضان. وهذا الانجرافات اللي كيبانو لكم واقعين من الشتا. الشتا هي اللي حفرت هذا الجبل هذا، حفرته هكا كيما راكم تشوفوا. سبحان الله الناس عايشين هنا الحمد لله، يعني طبيعيين الحمد لله بخير وعلى خير، مع الخضار هادشي اللي موجود انتما كتشوفوا ما شاء الله ما شاء الله. يعني هذه المنطقة هذه يعني يا ريت تكون كانت سياحية، زعما كتستقطب السياح بزاف. معروف هذه المنطقة ديال بالمعاشو، سد بالمعاشو يقولوا لي سد بالمعاشو. هو راه سد واد ام الربيع، ولكن السد ديال بالمعاشو اللي حابس الماء. ما شاء الله ما شاء الله. الناس جاوبين للجبال تاعس،
والسهولة هما كيبانو ليكم. ما شاء الله الدنيا مليحة. والسلام عليكم ورحمة الله. نخليكم غير راحة إن شاء الله.